فيديو جيمز أو ألعاب الفيديو هي الشيء اللي احنا كلنا بنستمتع بيه، بل بالعكس الشيء ده كمان بيسلينا في أوقات الفراغ، ومنها أنواع كتير، منها اللي بيكون قصة حلوة جدا بنستمتع بيها كلنا، ومنها اللي بيصدر على هيئة شابترات وكل شابتر بيبقى أحسن من اللي قبليه، ومنها اللي بينزل له بعض الإضافات أو التعديلات أو ريميك أو حتى ريماستر، وألعاب مختلفة ومتنوعة عموما. ولكن النهاردة هنتكلم عن أهم حاجة ما ذكرتش تقريبا الا قليل قوي، وهي ظاهرة انهيار العاب الفيديو، وكانت القصة كلها بسبب لعبة واحدة. بس قبل ما نبدأ في الكلام ده او في قصة النهاردة، خلونا في البداية نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا كويسين وبصحة وسعادة. طيب قبل ما ابدا اتكلم عن اي حاجة، حبيت ان انا اقول ان انا بعتذر جدا عن تأخيري في تنزيل سبايدر مان ويب اوف شادو، رغم ان عملت تصويت من مدة، الا ان للاسف واجهت مشكله في الشاشه بتاعه الجهاز بتاعي منعتني من تصويرها، وفي نفس الوقت برضو عندي دروب فريم رهيب اثناء التسجيل. فاتوقع ان الفكره دي هتتاجل شويه لغايه لما الاقي حل للمشاكل ديت، وباذن الله لما انتهي منها هبقى انزل جيم بلاي للعبه سبايدر مان ويب اوف شادو. والمهم خلونا ما نطولش كلام كتير، خلونا نبدا في قصه النهارده. خلونا نقول يلا بينا وليتس جو. طيب عشان نتكلم عن ظاهرة انهيار الألعاب لازم نذكر حاجة مهمة جدا حصلت في وقت قديم قوي أو في زمن من العقود الماضية. عقود يا بيه طلع لسانك واخبطه كده جايز في حاجة. لازم نذكر حاجة حصلت من وقت بعيد شوية. قصة النهاردة بتعود ل 1982، هو التاريخ اللي تم فيه عمل فيلم أمريكي جميل جدا اسمه E.T. والفيلم بيحكي عن كائن فضائي وعن طفل بيلاقي الكائن ده وبيحاول ان هو يعتني بيه عشان يرجع كوكب بتاعه تاني، لانه على كوكب الارض ممكن يموت. طيب وايه علاقة الفيلم دوت بالعاب الفيديو او بظاهرة انهيار العاب الفيديو؟ الحقيقة ان القصة كلها بدأت من اللعبة دي بالذات، او بالتحديد من الفيلم ده بالذات. فيلم E.T. هو فيلم ناجح جدا، صدر في سنة 1982 بالتحديد في 11 يونيو 1982، والفيلم حقق نجاح باهر. في وقته حقق الفيلم 11 مليون دولار في الاسبوع الافتتاحي الاول للفيلم، ولكن جت في وقتها شركه من شركات الالعاب وهي شركه اتاري، وشافت النجاح العملاق اللي حققه الفيلم، وقرروا ان هم يعملوا لعبه تكون اللعبه دي بمثابه شيء، يعني نقدر نقول انه بمثابه شيء يديلهم الشهره الكفايه اللي يقدروا يحققوها من نجاح الفيلم ده، لان الفيلم ده كان نجاحه بحد ذاته شيء عظيم جدا في صناعه السينما. في نفس ذات الوقت كانت شركه اتاري عايزه تستغل الفرصه وتصنع لعبه تكون نفس اسم الفيلم وتكون لعبه مسليه، ولكن في بعض الاخطاء اللي حصلت سببت مشاكل كتير قوي. واشترت شركه اتاري حقوق الفيلم ب 20 مليون دولار عشان يعملوا لعبة خاصة للفيلم، وادوا لمطورين مهلة 5 أسابيع بس عشان يطوروا فيها لعبة. وطبعا على وقتها كان عشان يطوروا اللعبة محتاجين على الأقل ما يقارب 6 شهور إلى 7 شهور عشان يقدروا يطلعوا لعبة كويسة، ولكن بسبب ضغط شركة أتاري على المطورين كان لازم إصدار اللعبة في عيد الكريسماس، لأن مبيعات ألعاب الفيديو كانت بتزيد في اوقات عيد الكريسماس والاعياد عموما. وهنا كانت الطامة الكبرى، اللعبة فشلت فشل ذريع جدا، حرفيا اسوأ فشل ممكن تفشله لعبة في التاريخ حازت عليه لعبة E.T. بكل جدارة. عملت شركة اتاري من اللعبة 4 مليون نسخة، واتباع منها 1.5 مليون بس، او بالاصح رجع منها بعد ما اتباع اغلب 1.5 مليون، لان اللعبة كانت سيئة جدا جدا، بل كانت مملة كمان. وللاسف الشديد رغم نجاح الباهر للفيلم ان اللعبة ما كانتش بالمقدار الكافي اللي عجب الجمهور، او بمعنى اخر ما عجبتش خالص الجمهور. وانتم متخيلين بس ان مجرد اللعبة ديت وفشلها كان خطر على كل العاب الفيديو اللي احنا عارفينها في المستقبل، بل خطر عموما على صناعة العاب الفيديو. الجيمز عموما كانت كلها هتنتهي بسبب اللعبة دي. طيب يعني دي مجرد لعبة لو فشلت فاكيد مش هتسبب ضرر كبير، يعني ممكن تسبب ضرر للشركه. ازاي لعبه زي كده هتضر كل العاب الفيديو؟ الحقيقه بقى وده اللي نتكلم عنه، وهو عنوان فيديو النهارده، هي ظاهره انهيار العاب الفيديو، او المسمى باسم اخر بصدمه اتاري. وكانت تقدر ساعتها ايرادات العاب الفيديو لحد سنه 1983 كانت تقدر ب 3 مليار و200 مليون، لكن شكرا لشركه اتاري، لان بسبب الالعاب السيئه دي نزلت ايرادات الالعاب
عموما من 3 مليار و200 مليون ل 100 مليون دولار. يعني لو حسبنا النسبة هبوط يعني يمكن اكتر من 200 ولا 300% كمان نسبة الهبوط بتاع الإيرادات. وهل الموضوع وقف عند كده؟ لا، دي كانت بس مجرد البداية. بسبب الكارثة دي انهارت صناعة ألعاب الفيديو في وقتها، وشركات كتير أعلنت إفلاسها، منها شركات ألعاب وشركات أجهزة ألعاب وشركات كمبيوتر. بل وكمان حس المستثمرين إن من الخطر قوي إن هم يساهموا في صناعة ألعاب الفيديو بعد الإيرادات اللي وقعت، وكمان السمعة السيئة اللي اكتسبتها ألعاب الفيديو. طيب حد هيقول لي للدرجات دي اللعبة دي كانت عاملة تأثير؟ هقول لكم للأسف أيوة، وده بسبب العامل الزمني والوقت اللي نزلت فيه ألعاب الفيديو. في 1982 لغاية 1985 كان في الفترة ديت المفروض إن ألعاب الفيديو بتحاول إن هي تنشط وتقوم وتبدأ صناعة جديدة، وصناعة جديدة يعني فرص عمل جديدة ومؤديين أصوات ومطورين ومبرمجين، وأكيد فرص كتير قوي للناس. فمعنى إن الصناعة دي تنهار وهي لسه في بدايتها ده بيسبب حرفيا مشكلة كبيرة، بل ممكن يكون كارثة كمان مش مجرد مشكلة. وكانت الظاهرة دي بمثابة قنبلة نووية نزلت على صناعة الألعاب في وقتها. ولكن الحمد لله كل ده تم إنقاذه بعد صدور جهاز نينتندو انترتينمنت سيستم اللي صدر عام 15 يوليو 1983 في اليابان و18 اكتوبر في 1985 في الولايات المتحدة الامريكية. وبعد كده نزل فرنسا والمانيا والسويد وايطاليا واستراليا وايرلندا وغيرها من البلاد كتير. ومن اشهر العابه كانت سوبر ماريو بروز، ذا ليجند اوف زيلدا، ميجا مان، كاسلفينيا، فاينل فانتسي وغيرها من الالعاب الكتير. وانضمت شركات تانية زي شركة سيجا، واخيرا انضمت ليهم بلاي ستيشن. وتم ولله الحمد انقاذ مجال العاب الفيديو اللي كان هيتدمر في بداية عصره. حسبي الله ونعم الوكيل. وفي سنة 2014 في نيو مكسيكو تم استخراج المئات، ممكن نقول الالاف كمان، من لعبة AT بعد ما تم دفن اكتر من 4 مليون نسخة تقريبا من اللعبة. وكانت دي قصة اللعبة اللي كانت على وشك ان هي تدمر العاب الفيديو، او بمعنى اخر اللعبة اللي تسببت في ظاهرة انهيار العاب الفيديو. وبس كده، دي كانت قصة اللعبة اللي كانت على وشك تدمير العاب الفيديو، ودي كانت قصة النهاردة. هي مجرد قصة بسيطة، انا عارف ان انا ممكن اكون اتكلمت كتير، بس هي قصة بسيطة وقصة حلوة جدا نتعلم منها ان مش شرط كبير او تسرع. نعتبر الاخطاء من الحقيقية من القصة ديت هي تسرع شركة اتاري بشكل كبير جدا، وغير كده برضو عدم اعطاء الفرصة للمطورين. بمعنى ان لو كان المطور اللي طور اللعبة او المطورين اللي اشتغلوا على لعبة AT اخدوا حقهم الكافي في الوقت، ومش شرط ان هي كانت تصدر في الكريسماس، كانت حتى لو تصدر بعد، ولكن على الاقل تكون واخده حقها ووقتها الكافي جدا. قصتها نوعا ما مشابهه للالعاب اللي بتصدر على هيئه شابترات، كل شابتر غير التاني بيتاخر علينا مده، ولكن رغم ذلك بنبقى متحمسين جدا لان الشابتر اللي جاي يبقى احسن من اللي قبليه. فطبعا ده بيحتاج لوقت ومجهود وشغل كتير قوي وتفكير وابداع كتير قوي. وبكده نكون وصلنا لنهايه فيديو النهارده. اتمنى يكون عجبكم الفيديو. لو عجبكم الفيديو متنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات عشان توصل لكم الفيديوهات الجديده. ولو ما عجبكوش الفيديو اكتبوا لنا تحت في الكومنتات وارائكم واقتراحاتكم برضو للفيديوهات اللي جايه، وايه الالعاب اللي حابين ان احنا نتكلم عنها برضو ونحكي قصصها، وايه الحاجات اللي انتوا عايزيني برضو ان انا اتكلم عنها. اكتبوا لي تحت في الكومنتات اقتراحاتكم لاني برضو محتاج شويه افكار. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. سلام عليكم. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.